This one in غادي balcony. طير. 1 2 3. هادي راه ما ندوقكمش، ما نعطيكم لا طريف لا والو، هادي ديالي. Translates to mean confection, and that is an accurate description. It became السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي مزيان؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير وفي احسن الاحوال. نهار جديد وفيديو جديد. اليوم بديت معكم la vidéo من الصباح، راه كيبان لكم من الضو داكشي الصباح الباكر، ماشي كاع الباكر وانما دابا تقريبا شي 10 الصباح. اليوم غن partager معكم فيديو عادي بحال كاع الناس، نهاري كيفاش كيدوز مع ماما وبابا في الدار. اليوم ما غنخرجوش في الصباح، غنخرجوا حتى الليل ان شاء الله ملي يجي اوكتاي. وقلنا غنمشي وحده واحد ال lac، مهم بعيد علينا شي شويه، وانما بغينا نمشيو تما نبدلوا الجو وداكشي عاوتاني. المهم بقاو معايا ندوز معكم نهاري، شنو كلينا شنو درنا، هادي تل الليل. المهم نتوما معايا، نبوسكم بوسه كبيره، بقاو معايا حتى يسالي النهار ويسالي la vidéo. بوسه كبيرة لكم. ها هما اختي البيتزا ديالنا اختي، شوفوا ليا الجامع. عرفتي جابتني الريحة ديال الفرماج احمر جديد جابتو ليا ماما. عرفت واحد البيتزا اش غنقول لكم، واخا نصورها لكم، شفتوا بيتزا هات ودومينوز وداكشي، والو والو ما تبانش قدامها. والله ما تبان قدامها، كنحمق على هاد البيتزا ديال ماما. المهم انا بقاو معايا، قلت نصورها لكم وهي بحال هكا طيب وانا معاكم. عرفتوا دابا غنجلس قدام الفران تطيب، حيتاش غدا نحمق عليها صافي، ما بقيتش قادرة نصبر. بغيتي نتا طيب. المهم بقاو معايا. نتوما تقولوا كنكذب عليكم، شوفوا اختي بيتزا ماما، اختي شوفوا. راه والله مش ما عرفت، انا بعدا كنحمق على بيتزا ديال ماما، كتجيني احسن بيتزا في العالم، عرفتي واعرة. مع خرجت من الفران والله عاش باقا سخونة، هزيتها قلت لهم شوفوا هادي راه ما ندوقكمش، ما نعطيكم لا طريف لا والو، هادي ديالي. جبتها هنايا. عرفتي واش نقول لكم، وحق الله حتى شوف ما كاين غير التبراع. دابا جات ماما عندي للدار كنت شهاله، ما كاين غير صافي تبرعت انا كل نهار هاد الطواجن ها الكسكسو ها المحيحه. ما بقاو معايا نفرع لكم راسكم بالماكلات، وانما بقاو معايا اختي. واو فرحانة بحال ما عرفت منين جبت هاد البيتزا. ما بقاو معايا. شوف السلام عليكم، لاباس عليك؟ كدايرين؟ كلشي مزيان؟ كنتمنى تكون بخير وعلى خير. صافي باقي عاقل على صافي زميتها. ندمه اختي. ها هي البيتزا ديالنا دابا غادي نتكرموا عليها، ما نعاودش تشوفوا اختي. شوفوا نري ما يمكنش، عرفتي اليوم ما غنبقى ناكل تنسخف. المهم بقاو معايا. I'm sure it has better taste than the famous brand. ديما I swear it is. والله العظيم حتى بصح، والله حتى كتجيني احسن من كاع البيتزا ديال الزنقة. المهم بقاو معانا، هذا هو غدانا اليوم، هانتوما شفتوه معانا من الاول، بيتزا iced tea ومنيضر وهادشي اللي كاين. مزيان ومزيان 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 وبخير وبخير وبالصحه والراحة. بالصحة والراحة. يلا Magnifique. No, it's so good. Delicious. So delicious. واعر واعر بزاف ما يمكنش. بالصحة والراحة. Thank you very much. الله يعطيك الصحة. امين الله يحفظك. صحتك وراحتك وفضلك. ودابا غن partage معكم واحد الحاجة. يا اما غادي نموتوا بالضحك يا اما غتصدق زوينة. المهم هادو بكلينا البيتزا وسالينا. المهم حنا انا واوكتا ديما مورا الماكلة نشربوا قهوة، وانا تفكرت السيمانة اللي فاتت شفت واحد القهوة قال لك قهوة اسبانية سميتها café bonbon، ياك، وكدير بنيسلي. المهم انا في الدار كنت شاريه نيسلي وعندي ها هي، شفتوها هاي. Spanish coffee cafe bonbon, which translates to mean confection, and that is an accurate description. It became famous in Valencia and consists of equal parts condensed milk and espresso, with the layers creating a visually stunning drink. Variations of the drink can be found all over Europe, and there are many similar drinks across Asia. كيديروا النيسلي وكيديروا فوقو الكافي. انا نيسلي هنا ما عندناش، ولكن قلبت عليه شحال هادي وكنت جبت منه بزاف، لقيته في واحد ال supermarché وجبته. المهم بقاو معايا. هو حنا عندنا بحال هاد الكيسان ديالو، ها هو Nestlé، شفتوه بحالو. المهم هذا راه نفس ال produit، غير هو ماشي Nestlé. غادي نحلو. مشكلة ما عندناش هذيك اللعيبة اللي كتحل من هنا. My power. This is my job. وحنا دابا عرفتي بغينا ضروري نجربوا هاد القهوه. المهم غادي نحلوها بشي موس ولا شي حاجة وغادي نجربوا. المهم نتوما معانا وما تضحكوش علينا، اضحكوا معانا ولكن نبقى معانا. 3. صافي دابا هادي ها هي حليناها بواحد الموس. المهم تكرفصنا عليها. دابا هما كيديروا بزاف، ولكن انا ما غنديرش بزاف، انا بغيت ندير غير معلقه، بحال معلقه، حيت يجيني داكشي اللي كيديروا هما بزاف اصاحبي. هاني you come closer. ها ناري هادشي فيه الضحكة. بلاتي غنديروا ليه بحال هكا. Is it cool? It's good. Why not? Just like this. هاي غنزيد واحد شوية صافي، حيت واقع هذا حلو بزاف. بارك دم هاني. I think so. It's okay. ياك؟ Yes. بارك بارك بارك. حيت غادي نحطها في شي بلاصة ونجي عندكم. دابا غادي نشوف. It's looking good. مش good تما. شوفوا ليا باقي لا، انا جاتني باركه على هاد شوية ديال Nestlé. المهم ها هو الاول، غنصايبو الثاني وحنا معاكم، بقاو معنا. صافي انا قادت، دابا غادي ندوقوها. 1 2 3. It smells so wow. And it's so good تبان one. لكم ولا لا؟ عرفتوا عطات واحد شفتوا ما عرفتش واش كتبان لكم ولا لا. عرفت واحد سميتو غزال واعر. How it is? واعر ها. Wow. Oh, it's good. You have to try. Nice. They know how to do. واعرة. واعرة. ما يمكنش. شوفوا اللون ده واعرة بزاف. Wow. They know how to do, right? They have taste. واو. Really delicious. واعرة بزاف. شوفوا اللي عنده شي machine ديال الاسبريسو يجربها، واعرة هذيك اسبريسو. هاد الاسبريسو ديال المغرب داكشي واعر. عرفتوا ما يمكنش، واعرة بزاف بزاف. ساهلة. Coffee from Morocco. Nestlé ولا ما يمكنش بزاف. واعر. المهم بقاو معانا، حنا غادي نكملوها. حنا غادي نكملوها. واعر واعر بزاف. عرفتوا قد ما كتهبط لتحت قد ما nice. يمكنش. Really delicious. واعر بزاف واعر. هادي really over for you. واعرة بزاف بزاف بزاف. ها انا اختي رجعت معاكم. قطيره كيشرح لبابا. المهم حنا جينا هنا حدا واحد ال lac، اش كيبان لكم؟ شفتوا واحد ال lac هنايا، بلاصة ديال المشي. ايوا صافي. المهم خرجنا نكملوا النهار هنايا شوية، ناخذوا شوية الاكسجين ونبدلوا الجو. شوفوا كاينين الناس كيصيدوا، بلاتي نوريكم، شفتوهم كيصيدوا. المهم خرجنا اختي نشموا شوية الهواء وخرجتكم معايا حتى نتوما. كنتمنى تكونوا كتسمعوني مزيان وكتشوفوني مزيان، حيت كاين المشكلة ديال سمع البط، كاين البط. ديري هذا غيدير هذا. شوفوا هادو الصيده، شو وريتكم هادو كيصيدوا هنا. شوفوا الصيده حوته، شتي مسكينه، شوف صيدوها. شتي عاود شتي كيصيد. How it is, Han? والله it's good. It's good. This is the most dangerous hobby دابا because they can't stop. عرفتوا هنا They كيجيو can't stop. الناس. شوفوا راه ما شوفوا شحال ديال الصياده هنايا بزاف كيجيو. شوفوا هاد السيتو يلا عرفتوا مدمنين على حنا فين ما كنجيو كنلقاهم هنا مستفين كيصيدوا في هذا. شوفوا اتاي معمرين اتاي وداكشي ديالهم وكيصيدوا. الادمان اختي في هاد البلاد. You know my friend, he's coming at 4 in the الادمان morning. على شوفوا شحال من صناره. شتي شوف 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 زوين يا اختي الجو، ولكن راه واحد الجو كيرد الروح زوين. ناشطة. ناشطة وماشطة. اتاي. اتاي Turkish. اتاي تركي. In the house اتاي مغربي. All the time Turkish tea and Maghrebi tea. Every time. Honey, you will fall down. We need this one in balcony. غادي تطيح غادي تطيح. No, not problem. Not problem. We need this one in balcony. You need it in balcony. والله حتى غنشريها هادي، غنشريها ندير نحطها في البالكوني. زوينة I sit there زوينة. until 2 o'clock. I sit there. يلا ايش Güzel. ها انا اختي رجعت معاكم، سمحوا لي رجعت في الليل عرفتي، رجعنا عيانين مع تمشينا بديك البلاصة بزاف بزاف وكلينا وداكشي وكان البرد. فاش جينا صافي هما دغيا دخلوا ينعسوا، انا باش نقلب على الضو وداكشي صافي قلت صافي بلاش حتى الغدا. المهم انا دابا غنسالي معاكم هاد la vidéo وغنقول لكم تصبحوا على خير، وفي نفس الوقت انا دابا غنسالي معكم وغنبدا معكم فيديو واحد اخر بنفس هادشي باش نبقى غادا معكم، باش يلا نبارطاجي معكم les vidéos كيف ما خصو يكون. المهم نقول لكم تصبحوا على خير، اش من تصبحوا على خير زعما نقول لكم bye bye. كنتمنى la vidéo تعجبكم وبوسه كبيرة لكم، ونشوفكم في la vidéo الجاي ان شاء الله. Bye bye.